اوكي يا حبايبي، مستعدين؟ يلا بينا يلا بينا. طيب، اهم حاجة في كل الامتحانات من اول 2015 مارتشز والفاريانتس. طيب، اعملي حسابك من دلوقتي في الساينسز تحديدا. اوكي. اهم حاجة من اول 2015 مارتش، يعني 15 16 17 18 19 جون ونوفمبر ومارتش. افكار مارتش بتبقى ساعات مختلفة، بلس الفاريانتس كلها مختلفة عن بعض. احنا اتفقنا ان درس البيولوجيكال موليكيولز هو درس اتس بايوكيمستري، تمام؟ واتفقنا ان هو متقسم 4 اجزاء. اوكي، اتفقنا ان هو متقسم كربوهيدرات. اوكي، واتكلمنا عنها، ولما نحل هتلاقوا انه الموضوع سهل جدا. اوكي، اتكلمنا عن البروتينز وهعدي عليها سريعا النهارده لان في اجزاء هكملها. فاضل لنا الليبيدز والووتر and those are simply nothing. كل واحد فيهم يعني بالكتير قوي ربع ساعه، تمام؟ طيب، احنا المره اللي فاتت لما اتكلمنا عن البروتينز اتكلمنا ازاي بنوصف البروتين. اوكي، فاكرين قلنا ازاي بنوصف البروتين؟ قلنا البروتين له primary structure. يعني ايه primary structure؟ حد فاكر يعني ايه primary structure؟ Do you remember؟ ها، فاكرين لما قلت لكم هو sequence of amino acids، ترتيب احنا عندنا beads، خرز الوان، هنرتبهم ورا بعض ازاي؟ احمر اصفر اخضر ازرق في مره، في بروتين تاني هيبقوا اصفر اخضر اسود ابيض. ترتيب الامينو اسيدز ورا بعض. amino acids. اوكي، the sequence of amino acids. اوكي، ترتيب الامينو اسيدز ده معنى البرايمري ستراكشر. وقلنا secondary structure. اوكي، قلنا secondary structure يعني ايه؟ قلنا secondary structure في نوعين. اوكي، يا الفا هيليكس يا بيتا بليتد شيتس. الفا هيليكس زي ما قلنا واخد حلزونه كده، شكله سبايرل. اوكي اهو، ده الالفا هيليكس. او البيتا بليتد شيتس شكلها كده. اوكي، those are the two different types of secondary structure. اوكي، يا الفا هيليكس يا بيتا بليتد شيتس. طيب، بعد كده قلنا انه هياخد البروتين هياخد 3D shape، وده مهم جدا انه ياخد 3D shape. ليه مهم انه ياخد 3D shape؟ علشان مثلا لو بنتكلم عن الانزيمز، اوكي، ال 3D shape هو اللي بيدي شكل الاكتيف سايت. مش قلنا الانزيم بيركب على السبستريت زي اللوك اند كي، زي البازلز بيركبوا they fit each other بالظبط. اوكي، فال 3D shape او ال tertiary structure هو ده اللي بيدي اللي هو ال folding coiling tertiary structure. اوكي، ال tertiary structure قلنا ده ال compact structure او ال folding coiling بتاع ال polypeptide chain، تمام؟ وقلنا البوندز بتاعتها 4 انواع، صح؟ قلنا في 4 types of bonds. قلنا في hydrogen bond. اوكي، وقلنا في ايه كمان؟ فاكرين هيدروجين بوند وايه؟ وقلنا في داي سلفايد. وقلنا ايه تاني؟ وقلنا في ايونيك. وقلنا في هيدروفوبيك، weak hydrophobic interactions. اوكي، between الهيدروفوبيك R groups، تمام؟ ده الترشري structure. وقلنا في quaternary structure. ايه بقى الquaternary structure؟ الكواترنري ستراكشر اللي هو لما بنتكلم عن كذا بولي بيبتايد تشين لازقين في بعض، ده اللي اسمه كواترنري ستراكشر. خليني اوريكم حاجه. كواترنري ستراكشر اللي هو many polypeptide chains. اوكي، many one or more chains polypeptide chains. اوكي يا جماعه؟ طيب، دول اهم حاجه اتكلمنا عنها، ازاي نوصف البروتين، ترتيب الامينو اسيدز اللي فيه،
هل هو الفا هيليكس ولا بيتا بليتد؟ اوكي. الفولدنج كويلنج بتاعه ال 3 دي شيب، محتفظ بال 3 دي شيب بتاعه بانه بوند، هيدروجين ولا دايسلفايد ولا ايونيك ولا هيدروفوبيك؟ اقواهم الدايسلفايد. This is the strongest bonding. دي اقوى واحده فيهم. اوكي. طيب، واتكلمنا كمان انه الامينو اسيدية الواحده مكونه من ايه؟ قلنا مكونه من الاتي، مكونه من كربون، واحده كربون في النص، ومتصل بيها كذا حاجه، متصل بيها 4 اطراف، ادي طرف، الثاني، الثالث، الرابع. اوكي. اول طرف هنسميه الهاي اللي هو الهيدروجين. اوكي. تاني طرف اللي هو الكربوكسيليك اسيد اللي هو COOH. اوكي، كربوكسيليك اسيد. تالت طرف الامين جروب اللي هو ال NHH. رابع واحد اللي هو الار جروب، وده اللي بيفرق امينو اسيد عن التاني، انه الار جروب مختلفه from one amino acid to the other. فاكرين لما واحده امينو اسيد ترتبط بالتانيه البوند دي اسمها ايه؟ فاكرين اسم البوند؟ برافو، اسمها بيبتايد بوند. بتتعمل ب which type of reaction؟ برافو، condensation. وعكس condensation ايه؟ بنهد بايه؟ بهيدروليسيس. اوكي. طيب، حتى الاثنين جلوكوز لما بنيجي بنحط 2 جلوكوز على بعض برضو بكوندنسيشن رياكشن بنكسرهم بهيدروليسيس. بس البوند في الكربوهيدرات اسمها ايه؟ حد فاكر؟ فاكرين؟ في البروتين اسمها بيبتايد. برافو. في الكربوهيدرات اسمها جلايكوزيديك بوند. طيب، لما بنعمل بيبتايد، داي بيبتايد، وبعد كده بولي بيبتايد، كوندنسيشن وبيطلع ووتر، وهيدروليسيس بنحتاج ووتر. البوند بتبقى ما بين مين ومين؟ بتبقى ما بين ال OH بتاع الكربوكسيليك جروب، اوكي، وال H بتاعت الامين جروب بتاعت امينو اسيد تانية. خليني افرجكم حاجة الاول and then we will move on. We all have things that challenge us, and for me, it is folding. Sheets, towels, shirts. Let's just say I invest a lot in anti-wrinkle laundry spray. Amazing invention. My issue with folding extends to paper, too. I know foldables in the classroom can be a powerful way to organize concepts, but for me, it was the actual folding part that I tended to get stuck on. You may think of folding as a convenience, of a way to take something and make it more organized or condensed so it doesn't have to take up so much space. This is true, but in biology, folding can actually have a lot to do with function. We've mentioned how amazing proteins are. They can play so many roles. They can make up channels, be part of a structure, serve as enzymes for important biological processes, be involved with protecting the body, just to name a few. We've also mentioned that you are making proteins all the time in a process known as protein synthesis. But the conclusion of producing a long chain of amino acids doesn't necessarily equal a functional protein. There are modifications to a protein that often need to happen in order for it to be functional. By modifications, we can mean many things. It might be adding certain chemical groups, such as phosphorylation, something to definitely explore. But another important event to make a functional protein is, believe it or not, folding. But before we get into protein folding, let's talk about shape and why shape is so important. Shape and function in biology frequently go hand in hand. In our cell signaling video, we mention how protein receptors and the signal molecules that bind them can fit together so perfectly to start some type of cellular response. Or in our enzyme video, we talk about how enzymes, which are frequently proteins, have a very specific shape for the substrates that they build up or break down. When we talk about the way proteins are folded, we need to understand the different levels of protein structure, because there are different ways of folding that can happen in the different structural levels. The first level of protein structure is primary structure. خلينا نحل question number 1. Triglycerides are composed of A. فرح بتقول ماشي، برافو يا فرح. جودي وأروى. فرح خلصتي، خشي على اللي بعده.
دبل اي وتريبل اي واي في. ها اروى وجودي. what are triglycerides made of؟ ايه وايه؟ برافو برافو يا اروى. يلا يا جودي. فرح اللي بعده، البوند اسمها ايه؟ برافو جودي. question I. برافو ماشي. اروى وجودي دبل اي. فرح تريبل اي. فرح انت في تريبل اي دلوقتي صح؟ برافو يا فرح. برافو يا جودي. بيقول جليسرول وفاتي اسيد، اسمها ايه البوند في الفاتس في الليبيدز؟ جليسرول به بيبتايد به بروتين. بس جليسرول وفاتي اسيدز دي اسمها استر بوند. ماشي. this bond is formed by CBDAC. طيب ماشي يا جودي، انت كده جاوبتي تريبل اي. اروى تريبل اي. برافو يا اروى ماشي. اي في يا جودي لسه ما جاوبتيهاش. ماشي. اي في يا اروى. فرح خلصت خلاص. برافو يا جودي. يا اروى واخر واحده يا جودي. so have double bonds only between. اوكي برافو برافو يا اروى. اخر واحده اروى وجودي وانا قلتها. حلو السؤال ده. some fatty acids are classed as essential fatty acids. These fatty acids need to be included in our diet because the human metabolism cannot make them. احنا نقدر نعمل proteins. Okay, omega 3 and omega 6 are two examples of essential amino acids. ماشي. ما علينا. جايب لنا شكل الاوميجا 3 وشكل الاوميجا 6. اوكي بصوا بقى. using the diagram of omega 3 اللي هو الرسمه اللي فوق describe its structure. اي fatty acid في الدنيا مكون من ايه؟ مش قلنا it's a long hydrocarbon chain اسمها، بدل ما نكتب هيدروجين واكسجين long hydrocarbon chain. long hydrocarbon chain. اوكي خلاص. طيب ماشي. تقريبا دي فيها كام كربون؟ حد عارف يعد فيها كام كربون تشين؟ خلينا اقول لكم تتعد ازاي. اهي 1 2 3 4 اي بوينت 5 6 اي كورنر 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. ممكن نقول ان هي 17 او 18 لو هنحسب الكربوكسيل جروب، لان احنا اتفقنا ماشي هي فيها 18 كاربونز وكربوكس along hydrocarbon chain. ممكن نقول ان فيها 17 او 18 they're both accepted. خلينا نقول 18 كاربون بلس فيها ايه كمان؟ فيها كاربوكسيليك او كاربوكسيل جروب كاربوكسيليك اسيد جروب. نقدر نقول فيها ايه تاني؟ هو ايه الخطوط دي؟ الخط ده عبارة عن ايه؟ الخط ده عبارة عن دبل بوند. ده دبل بوند وده دبل بوند. يبقى دي saturated ولا unsaturated؟ يبقى دي saturated ولا unsaturated؟ يبقى ممكن نقول ان فيها كاربون دبل بوند. ده structure. فبالتالي هنسميها ايه؟ saturated ولا unsaturated؟ it's poly unsaturated. اوكي. فيها كام دبل بوند؟ احنا شايفين 3 دبل بوند. خلاص احنا شايفين 3 اهو. كل ده انا بوصف الستراكشر بتاعها. 3 كاربون دبل بوند. ماشي. طيب السؤال اللي بعده بيقول give one difference between omega 3 و omega 6. يلا هاتوا لي فرق واحد. كل واحد يجيب لي فرق and tell me. ها ايه الفرق ما بين الرسمتين دول؟ ايوه برافو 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 يا جودي.
ها فرح وأروى، ايه الفرق ما بين الرسمتين دول؟ باينة جدا، خلينا نشاور عليهم. It's very obvious اهو. هنا ده كام؟ كاربون كاربون دبل بوند، ما ينفعش اقول دبل بوند. Omega 3 has 3 carbon carbon double bonds وأوميجا 6 has 2 carbon carbon double bonds. Okay, got it؟ طيب ماشي. طيب طالما الرسمة دي موجودة، أنا في حاجة عايزة أقولها لكم. في دبل بوند تانية واخدين بالكم منها ولا لأ؟ بتبقى موجودة في الفاتي أسيدز. إيه هي الدبل بوند؟ وده هيجيبنا لسؤال حلناه قبل كده. فين الدبل بوند التانية اللي موجودة؟ واضحة جدا. بالظبط، الكربون والأكسجين. ففي double bond between carbon and oxygen. There is a double bond. اوكي؟ بس ده in general. تمام؟ مش بنتكلم على كاربون كاربون. طيب طب عندي سؤال. دي الأوميجا 6 فيها 2 كاربون كاربون والأوميجا 3 فيها 3 كاربون كاربون. مين اللي less saturated؟ omega 3 less saturated ولا omega 6 less saturated؟ خلي بالك كربون كربون دبل بوند ينفع. ايوه ينفع. كده كده هرجع لها. يس. طيب خلي بالكم فكرة الدبل بوند يعني unsaturated، يعني بما معناه مين unsaturated أكتر؟ 3 ولا 6؟ مين more unsaturated؟ فبالتالي هي less saturated. مين more unsaturated؟ كلمة unsaturated يعني فيها كربون كربون دبل بوند. مين unsaturated أكتر؟ 3 لأن فيها أكتر دبل بوندز من ال 6 صح؟ Omega 3 is more unsaturated أو in other words it's less saturated. خليني أكتبها لكم. Omega 3 is more saturated. إيه اللي أنا بقوله ده؟ is more unsaturated قصدي. more unsaturated يعني فيها double bonds أكتر. فبالتالي هي less saturated. الاثنين بنفس المعنى. حاولوا تقروها كده هتفهموا. more unsaturated يعني less saturated. هي نفس المعنى. عشان فيها double bonds أكتر. Do you get this point؟ طيب. The diagram below shows a more simplified structure of omega 3. This is a more simplified structure of omega 3. Okay? Okay بنات. احنا كده خلاص خلصنا النهارده. فاضل الووتر دي زي الفاتس بالظبط، ربع ساعة مش هتاخد وقت، وهنحل كتير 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 على الشابتر ده. بليز قبل ما نحل عايزاكم تبقوا مذاكرين الشابتر ده. هبعت لكم حالا على الجروب هنحل ايه ونذاكر ايه. تمام؟ وبليز انا بحب تبصوا على التكست بوك، وعشان كده بحب اشرح من التكست بوك مش من النوتس. النوتس دي مجرد اختصار. اوكي؟ يعني انت هتقري التكست بوك وهتقري الاختصار. هبعت لكم حالا ايه الحاجات اللي هتراجعوها من التكست بوك ومن النوتس، وايه الحاجات اللي هنحلها for next time. اتفقنا؟ اوكي حبايبي، يلا باي باي.